السلام عليكم إخواني المتابعين. مثل ما تشوفوا يا إخواني المتابعين، قام أحد الإخوة الأفاضل جزاه الله خير بوضع هذه الأواني وسكب فيها المياه. مثل ما تشوفوا جزا الله خير هذا الشخص. طبعا هذه الأواني يعني تأتي الطيور والحيوانات فتشرب من هذه المياه، وإن شاء الله تكون يعني صدقة لهذا الرجل الفاضل. كما أنه بعد نفس الشيء زارع شجرة رول، وطبعا من زرع زرعا فأكل منه طير أو حيوان إلا كانت له صدقة. وإن شاء الله يعني نطلب من الله أنه يبارك في هذه الشجرة وتكون أكبر وأكبر إن شاء الله تعالى. مثل ما تشوفوا يا أخواني، هذه شجرة الرول وهذه الصياني أو الأواني تحت، فتأتي الحيوانات والطيور فتشرب منه. كما وضع بعض مثلا فتات الخبز أو بعض المأكولات، فتأتي الكلاب أو الحيوانات البرية فتأكل منها. وجزاه الله خير، الله يعطيه الصحة والعافية ويأجر إن شاء الله على هذا العمل الطيب. ما شاء الله. والرسول عليه الصلاة والسلام يقول في كل كبد رطب صدقة. والصدقة يعني على كل شيء، للطيور، للحيوانات، للإنسان، كل شيء تسواه خير إن شاء الله ليك صدقة. جزاه الله خير وبارك الله فيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.